أنت مؤيدي بالنصر على أعدائي، ولولا نصرك إياي لكنت من المظلومين. يا من خص نفسه بالسمو والرفعة فأولياءه بعزه يعتزون، يا من جعلت له الملوك نير المذلة على أعناقهم فهم من سطواته خائفون. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اعتدت بها ولا قائل لم أجترح ولم أعمل سوءا وما عسى النقول ولو جحدت يا مولاي ينفعني كيف وأني ذلك وجوارحي كلها شاهدة علي بما قد عملت. وعلمت يقينا غير ذي شك أنك سائلي من عظائم الأمور وأنك الحكم العدل الذي لا تجور، وعدلك مهلكي ومن كل عدلك مهربي. فإن أنصار ابن عبد الله يا أبي أنتم وأمي وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم والله فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، اللهم بحقهم وبمصابهم من على جميع المرضى بالصحة والعافية. اشفي كل مريض بالخصوص مرضانا المنظورين، اللهم فك قيد كل أسير وارجع كل غائب ومهجر، إنك على كل شيء قدير. وإلى أرواح الشهداء وأرواح موتى المؤمنين والمؤمنات نقرأ جميعا الفاتحة.